يلا السلام عليكم. رجع توفر ويانا الحجر عباس اباد وبكل انواعه بفضل الله سبحانه وتعالى. اجود انواع الحجر العباس اباد وبكل انواعه وكل العلاجات اللي متوفرة بالاحجار العباس اباد رجع توفر ويانا ان شاء الله. طبعا سعر القلادة 25 والختم علينا، توصيل بغداد وكل المحافظات مجانا باب البيت. مو بس هاي، ضمان الحجر سنة، ينكتب لك بالوصل ضمان سنة. قلادة تنقطع، قلادة ما تشوف عليها نسبة شفاء، نسبة علاج، بالنية اللي انت طالبها من عندنا، ما شنو انت رايده كل شيء موجود ان شاء الله، ينكتب لك بالوصل ضمان سنة. اي شيء يصير بالقلادة، اي شيء يصير بالحجر، انا اكون خادم الك. كل الانواع حجر عباس اباد موجود عندي. ارجع واقول سعر القلادة 25 ولازم نختمها باسمك او تريدها انت تختمها ما عندي مشكلة. زين، سعر القلادة 25، توصيل كل محافظات العراق وبغداد مجانا باب البيت، وضمان سنة ان شاء الله، ونختمها باسمك وانا ممنون. اخوكم الشيخ ابو علي العرفاني. السلام عليكم ورحمة الله.